يبرش. هو هذا عوض لو غيره؟ لا، هذا عوض هذا. ها. هذا نافع. تعال نافع، افرش لنا، افرش لنا، افرش لنا وانت مشكور. انت شو اسمك؟ عوض؟ انا عوض. شو اسمك انت؟ نافع. نافع. اوه، شو انت نافع وذاك الكبير نافع، شو يعني كذا نافع، شنو السالفة؟ شو اسمك قلت لي؟ رداد. رداد. خلنا نقعد. ابو من؟ ابو عوض، ابو عوض. اوه، انسى ابو عوض. يعني انا استغل الفرصة لانه حتى اذا تصير الاسئلة عشوائية ما عندنا مشكلة، احنا نريد ناخذ المعلومة من ابو عيد. الله يعزك ويحفظك. ابو عوض، ابو عوض. ها ابو عوض. ابو عوض. بعد عيد يا هو، انا من سمعت اسم عيد هنا. عيد غاد غاد عيد. زين، انت شو اسمك قلت لي؟ رداد. رداد. شو تعرج؟ ايش بيك؟ يريد طق هشيش. وين الشيش؟ احنا بالصحراء. شو اسمك انت؟ نافع. نافع. شنو كان انت بالصحراء وطقك شيش؟ طق شيش. وين لقى؟